بسم الله وعلى بركة الله. الوغ نكملو الكور ديالنا فيما يخص لي فونكسيون ريال دو اون فاريابل ريال. الوغ هذه هي الحصة الأخيرة بالنسبة للديريفابيليتي دو اون فونكسيون. الوغ من بعد هاد الحصة غادي ندخلو في البارتي أخرى وهي لو أبليكاسيون اون فونكسيون إليمونتير أو ما يسمى لا فونكسيون usuelle أو لا فونكسيون تريغونومتريك إكسيتيرا أرك طونجونت أرك سينوس. وهاد البارتي هادي راه شارحينها كاملة نسخة جديدة يعني من أ ل زد. دونك غادي نحاول انني نحط لكم في الرابط لتحت اللين باش انكم تفرجوا الكور كامل ديال فونكسيون ريال دو ان فاريابل ريال، يعني من ا ل زد، يعني من ليميت دو اون فونكسيون او الكونتينيتي دو اون فونكسيون، ديريفابيليتي دو اون فونكسيون والابليكاسيون اون فونكسيون اليمونتير. صافي مزيان باش اننا نكونوا سالينا البروغرام كامل بالنسبه لفونكسيون دو اون فاريابل ريال. الوغ في هاد الحصه ان شاء الله وهي الحصه الاخيره بالنسبه للديريفابيليتي دو اون فونكسيون، غادي نشوفوا واحد 4 بوين مهمين. اول حاجه نشوفوا وهي تيوريم دو كوشي. تيوريم دو كوشي راه هي اكزاكتومون تيوريم دو زاكرواسمون فيني. هي تيوريم دو زاكرواسمون فيني كنا كنخدموها بالنسبه لفونكسيون وحده، ولكن تيوريم دو كوشي بالنسبه لدو فونكسيون. سي سامبلومون ركز معايا مزيان. الوغ عندنا نقرا الديفينيسيون ديالنا راه سهل. سوا اف اي جي دو فونكسيون فيريفيي كيحققوا لنا جوج حوايج: ان اف اي جي سون كونتيني في هذا المجال ا بي، ان اف اي جي سون ديريفا في هذا المجال اوفير ا بي، فانه il existe واحد سي ابارتيان ا بي اوفير كيحقق لنا ان اف دو بريم دو سي مقسوم على جي بريم دو سي كيساوي لنا اف دو بي ناقص اف دو ا مقسوم على اف دو بي ناقص مقسوم على جي دو بي ناقص جي دو ا. الوغ ركز معايا شنو كنا كنديرو، اشنا كنقولوا في لا تيوريم دو زاكرواسمون فيني. كنا كنقولوا الا كانت اف كونتيني في المجال ا بي و اف ديريفا في المجال ا بي، هذا كيعني انه il existe واحد السي كينتمي لنا المجال ا بي كيحقق لينا كيحقق لينا ان اف بريم دو سي ما هو الا اف دو بي ناقص اف دو ا مقسومه على بي ناقص ا. سي سامبلومون هادشي شفناه في الحصه الفايته. مزيان. لا ميم صوص بالنسبه للجي، حتى الجي راه كونتيني و ديريفابل، دونك حتى هي نقدروا نطبقوا عليها لا تيوريم دو كروسمون فيني. دونك il existe واحد السي كينتمي لنا لا اي بي ابارتيان حيث ان اف عفوا جي كنهضروا على جي بريم دو سي ما هي الا جي دو بي ناقص جي دو ا مقسومه على بي ناقص ا. مزيان. من هاد الجوج اشنو عندنا ان ال اكزيست سي كينتمي لنا لا بي حيث ان حيث ان اف بريم على جي ها هي اف بريم سي على جي بريم دو سي. اشنو كيساوي لنا؟ شنو درنا اف مقسوم على جي، يعني هادي مقسوم على هادي، دونك كتساوي لنا اف دو بي ناقص اف دو ا مقسوم على بي ناقص ا، وهنايا جي دو بي ناقص جي دو ا مقسوم على بي ناقص ا. دونك هادي تمشي مع هادي، دونك كتبقى لنا هاد ليكواسيون. مزيان. ولكن هذا ماشي هو الديمونستراسيون، لان حنايا ما عرفتش واش هاد السي اكزاكتومون نيت نفس السي، فهمتوا؟ ولا اللي تعطينا هاد ليكواسيون صحيحه. دونك هذا ماشي هو الديمونستراسيون ديالنا، البروف ديالنا. دونك غنحاول ندير دابا لا ديمونستراسيون ديالنا باستخدام تيوريم دو غول. مزيان. انا غير بينت لكم كيفاش انها جات هاد ليكواسيون. دابا نشوفوا لا ديمونستراسيون ديالنا. يلا ركز معايا مزيان باش اننا نقولوا ان التيوريم صحيحه. الوغ غادي نخدم تيوريم دو غول. شنو كتقول لنا تيوريم دو غول؟ كتقول لك الا كانت عندنا نفترضوا حنايا واحد لا فونكسيون اف ها هي كونتيني و اف ديريفابل، ومازال الشرط الثالث، الا بقيتو عاقلين عليه خاصها تكون اف دو ا كتساوي اف دو بي. حنا كنهضروا على تيوريم دو غول. هذا كيعني انه il existe واحد سي ابارتيان ان المجال مفتوح ا بي، يعني اشنو كيحقق لنا ان اف بريم دو سي كيساوي لنا زيرو. دونك هذه هي تيوريم دو غول. سي تري بيان. هذا فيما يخص تيوريم دو غول.
يعني ثلاثه الشروط. الشرط الاول انها كتكون كونتيني، الشرط الثالث غتكون ديريفابل، والشرط الثالث انها كتكون اف دو ا كيساوي اف دو بي. هذا كيعني ان اكزيست واحد سي ابارتيان المجال اوفير ا بي كيحقق لنا ان اف بريم دو سي كيساوي لنا زيرو. هذه فيما يخص تيوريم دو وول. مزيان، انا غادي نفترض واحد لا فونكسيون من عندي غنسميها اش. شكون هي هذه؟ غير هذه نحاول نشرح. غندير هذه في هذه، دونك غنخدم انا على هذه. شوف معايا، دونك غندير هذه في هذه، يعني تعطينا اف دو بي ناقص اف دو ا مزيان فوا اش فوا جي بريم دو سي. اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا اف بريم دو سي فوا اش فوا جي دو بي ناقص جي دو ا. جي دو ا مزيان. دونك هذا الا جبتو لهنايا، دونك اشنو غتعطينا؟ غتعطينا اف بريم اف بي ناقص اف دو ا ياك في جي بريم دو سي ناقص اف بريم دو سي كتساوي لنا جي بريم دو بي ناقص جي دو ا. اشنو كتساوي؟ كتساوي صفر، لان هذا جبناه للطرف، هذا جبناه للطرف الاخر، غتبقى كتساوي لنا زيرو. زيرو مزيان. اشنو قلنا هنايا؟ قلنا ان اف بريم دو سي كتساوي زيرو، دونك هذا راه هو غنسميوه اش بريم دو سي. اش بريم دو سي دونك اللي كيساوي لنا زيرو. مزيان. دونك هذه غير نشوفوها. دونك عاد دابا غادي نخدم انا ليكزارسيس ديالي. الله ركز معايا مزيان. الوغ شكون هو اش دو سي؟ هاد اف دو ا وهاد اف دو بي راه كونستونت، يعني سي هي لي فاريابل. دونك شكون هي اش دو سي؟ ها انت اش دو اكس اون بوز كتقول للبروف. دونك هادشي راه ما كاينش، غير باش انكم تفهموا منين جبنا هاد اش دو اكس. اون بوز كنقولوا له اون بوز الا ديمونطري هادي وبروف هاد التيوريم، كتقول له اون بوز اش دو اكس اشنو كتساوي لنا؟ كتحطها لنا كتساوي هادي، كتساوي لنا اف دو بي ياك ناقص اف دو ا، هذا راه سي ان كونستونت ياك فوا جي دو سي. جي دو سي ما ديرش بريم، هي جي دو سي، لان حنا بغينا اش دو اكس. اشنو اش دو سي؟ يعني هنا غنديرو اكس، سي تري بيان بلاص سي غنديرو اكس. دونك ناقص هادي راه في ناقص جي اف عفوا اف دو اكس فوا جي دو بي ناقص جي دو ا. مزيان. انا حطيت واحد لا فونكسيون من عندنا. حنا كنعرفوا ان اف و جي كونتيني في هذا المجال، يعني المجموع ديالهم الضرب ديالهم، يعني الا ضربناه في كونستونت وهذا ضربناه في كونستونت وجمعناهم ولا طرحناهم كيبقى كونتيني وديريفابل في هذا المجال. دونك عندنا ان اش اي كونتيني سور المجال ا بي مزيان، وعندنا ان اش اي ديريفابل sur المجال اوفير ا بي. سي بيان. الشرط الثالث راه حنا تيوريم دو غول خاصها تكون نحسبوها. الوغ الا حسبتي اش دو ا غتساوي لك اش دو بي، حسبوها غتلقاوها متساوي. الا حوضتي هنايا اكس ب ا غتعطيك جي دو ا، وهنايا اف دو ا، وغادي تنشر ونحسبوها ونشوف واش تساوي. ها هي اش دو ا شحال كتساوي لنا دونك غنشر نيت غتساوي لنا اف دو بي فوا اش فوا جي دو اكس. هاد اكس باش روبلاسيناها ب ا يعني جي دو ا ناقص هادي في هادي اف دو ا في جي دو ا. مزيان. ناقص هاد اكس باش روبلاسيناها ب ا يعني غتعطيك اف دو ا فوا جي دو بي ناقص مع الناقص يعني زائد اف دو ا في جي دو ا. مزيان. شنو كنلاحظوا ان اف دو ا مع هادي غتمشي مع هادي، سي تري بيان، وهادي غتبقى. دونك غتبقى لنا هنايا اف دو بي فوا جي دو ا ناقص اف دو ا فوا جي دو بي. ميمكنش نختزلو هنايا، راه عندنا جي دو ا وهنا جي دو بي، ميمكنش تختزل. دونك الا حسبنا اش دو بي غنلقاو ميم غنلقاو هادي اش دو بي غنلقاو حتى هي كتساوي نفس الحاجه. دونك نعوض انا غتعطينا اف دو بي في جي دو بي ناقص اف دو ا في جي دو بي. مزيان. ناقص اف دو بي
إكس غنعوضوها بي غتعطينا جي دو بي. دابا غير كنشر الناقص مع الناقص تعطينا اف. عندنا اف دو بي فوا جي دو ا. مزيان. اشنو قلنا ان هادي غتمشي مع هادي. اشنو غادي يبقى لنا؟ غادي يبقى لنا هادي. دونك غتبقى لنا اف دو نطبقو هادي اف دو بي فوا جي دو ا ناقص اف دو ا فوا جي دو بي. دونك هذا كيعني اش؟ كيعني ان هادي كتساوي هادي. دونك اش دو ا كتساوي لنا اش دو بي. سي تري بيان. باش نطبقو théorème de Rolle. Après de théorème de Rolle, alors après la théorème de Rolle, alors اشنو كتقول لك؟ كتقول لك انه il existe واحد سي appartient à المجال المفتوح ا بي، حيث انه اشنو كيحقق لينا ان اف بريم دو سي، عفوا حنا كنقولوا اش هنايا لا فونكسيون اش بريم دو سي ما هي الا زيرو. مزيان. شكون هي اش بريم دو سي؟ ها هي اش غادي نشتقوها، يعني غتعطينا اش بريم دو اكس. الاشتقاق ديال هذا سي ان كونستون تتبقى كما هي اف دو بي ناقص جي دو ا سي كونستونت، عفوا اف دو بي ناقص اف دو ا كونستونت مضروبه في الاشتقاق. هذه نشتقوها لانها بدلاله اكس ياك، زائد ناقص عفوا هاد اف راه فاريابل يعني نشتقوها لانها بدلاله اكس، عامل على جي دو بي ناقص جي دو ا. صافي. مزيان. الوغ غادي نحاولوا نخدموا هذه. دونك يعني انه il existe واحد سي، دونك كتبوهم ديريكتومون. دونك يعني ان اش بريم دو سي كيساوي لنا زيرو. شكون هو سي؟ نعوضو اكس بسي غتعطينا اف دو بي ناقص اف دو ا عامل على جي بريم دو سي ناقص اف بريم دو سي عامل على جي دو بي ناقص جي دو ا. هادشي كامل شنو كيساوي لنا؟ زيرو. ياك، حسب التيوريم دو غول يعني هذا كيساوي لنا زيرو. دونك غنجيب هادي لهادي مزيان وغادي نقسم جي اف على جي وغتعطينا اكزاكتومون هادي. دونك نكتبوها اون ديريكتومون. دونك غتعطينا اف بريم دو سي على جي بريم دو سي، فإنها كتساوي لنا اف دو بي ناقص اف دو ا مقسومة على جي دو بي ناقص جي دو ا. مزيان. شنو درنا؟ شدينا هذا جبناه لهنايا، هاد جي قسمناه على اف وهذا جبناه لتحت. دونك كتبقى لنا هاد جي بي ناقص جي ا جبناه لتحت. دونك داكشي اش درنا هنايا لتحت. دونك وهاد ليكواسيون هي اللي هنايا. دونك حنا درنا لها ديمونستراسيون باستخدام تيوريم دو غول. سي تري بيان. الوغ غنمحيو هادشي. نتمنى انكم فهمتوا هاد التيوريم هادي لان لي تيوريم مهمين بزاف مزيان في الاناليز، لان الامتحانات كيعتمدوا بزاف على لا تيوريم. مزيان. راك عطاك في كيسيون دو كور اغلبيه كيقول لك عطيني لا تيوريم دو. دونك خاص تكون حافظهم. لي تيوريم كيتفهموا وكيتحفظوا، خاصك تحفظهم. صافي. مزيان. سي تري بيان. الوغ نمشيو دابا لا دوزيام بوين عندنا في هاد الكور. غادي نشوفوا لا ديريفابيليتي دو اوردر سوبيريور. الوغ شنو عندنا؟ سوا اف d'envers I d'envers R, on a dit que F, I, classe CA, on a qui veut l'exemple montrer que on a F, classe C1, ou la classe C2, ou la classe C3, etc. Qui fait ça démontrer? Il est quand F, classe C1, si seulement si بالنسبة لواحد المجال F, كان بين أن F dérivable sur هذاك المجال اف ديريفال سور هاد المجال، والاشتقاق الاول اف بريم ان يعني سي ان كدير اف بريم ان انها كونتيني في داك المجال، يعني شي حاجه بسيطه بزاف. سي تري بيان. الا عطاك اكزومبل كلاس سي 3 اشنو خاصك تبين؟ خاصك تبين ان اف اي 3 فوا ديريفابل سور اي. صافي. اف اي 3 فوا ديريفابل سور اي، هذه هي الاولى. وثاني حاجه تبين ان اف الاشتقاق الثالث كنرمزوا له بهكا، هذا هو الاشتقاق الثالث. اما كنديروا ثلاثه الشرطات، اما كنديروا اف وكنديروا بين قوسين 3، يعني الاشتقاق الثالث. ياك الاشتقاق الثالث خاصنا نبينوا انه كونتيني في المجال اي باش نبينوا ان كلاس 3. مزيان. اون جينيرال ها هي الكور ديالنا. اون ديت كو اف de classe CN
sur i si seulement si f est n fois dérivable sur i et f de n est continu sur i. يعني شي حاجه اللي بسيطه بزاف. مزيان. الوغ نمحيو نكملو الكور ديالنا. دونك هادو هما كيتعطاو بزاف في ليكزام، لا بالنسبه للفونكسيون دو ان فاريابل لا بالنسبه للفونكسيون دو فاريابل غير، حتى هي كتعطى بزاف. دونك ركزوا في هاد لو بوين بزاف. دونك بالنسبه للناس مشاكل مع بعض راه خدمنا بزاف لي زيكزيرسيس بالنسبه لهاد لو بوين هادي. انا نكملوا الكور ديالنا. دونك نشوفوا دابا ديريفي انيام دو ان برودوي. سي سامبلومون غادي نخدموا فورميل دو ليبنيز. الوغ شنو كتقول لنا فورميل دو ليبنيز؟ سي سامبلومون كتقولك الا عندك دو فونكسيون الضرب ديالهم وقالك حسب الاشتقاق ديالو، دونك كتخدم هاد لا فورميل هادي ان لا سوم، حيث ان واحد الشرط ان اف و جي مالهم ان فوا ديريفابل، يعني كيقبلوا ان فوا ديريفابل، يعني نشتقوهم في واحد في جوج ثلاثه اكسيتيرا حتى الان. مزيان. فان اف و جي اس ان كتساوي لنا لا سوم من كا ايكال 0 حتى الان ديال سي ان كا، حيت كنقولوا سي فاننا هنا كنهضروا على لو كومبينيزون اللي كيساوي لنا ان فاكتوريال على كا فاكتوريال عامل على ان ناقص كا فاكتوريال. كيفاش كنحسبوه؟ مزيان. الوغ فوا اف دو ان موان زا، هنا ماشي مشكل اف ولا جي اف راه بحال بحال. مزيان، بحال سبقتي اف بحال سبقتي جي. الوغ اف دو ان موان كا فوا جي دو كا، حيت كنقولوا هاد كا وهاد ان موان هو عدد الاشتقاقات اللي كاينين. غنديروا واحد الاكزومبل باش نشرحوا هادشي. الوغ وبالنسبه للكومبينيزون راه كنحسبوه. الوغ الا جينا نحسبوا دونك نورمالمون كاين اللي كيحفظها بهاد الطريقه هادي. ركز معايا، كيقولك ان لو كومبينيزون ديال ان زيرو دائما كيساوي واحد، لو كومبينيزون ديال ان واحد كيساوي ان، وانت ماشي لو كومبينيزون ديال ان كيساوي ان جوج، فانه كيساوي لنا ان عامل على ان ناقص واحد على ان على جوج فاكتوريال، العدد اللي عندنا هنا. وحنا كنمشيو بهاد القضيه هادي بحال قلتي دابا الكومبينيزون ديال 3 ان اشنو كتساوي لنا؟ بين ان عامل على ان ناقص اش ناقص واحد على ان ناقص جوج. مزيان. وكنمشيو عاوتاني هنا 3 فاكتوريال. سي تري بيان، يعني شي حاجه اللي بسيطه بزاف. الا بغينا نمشيو للربعه، ها انت سي ان ربعة شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ان عامل على ان ناقص واحد عامل على ان ناقص جوج عامل على ان ناقص ثلاثة، فاش في 4 فاكتوريال اكسيتيرا اكسيتيرا. سي تري بيان. او انك كتحفظ هاد لا فورميل وكتحطها له. سي بيان. مزيان. الا بغينا نديمونطريو هاد تقدر تعوضها نتايا بهاد لا فورميل. اجي تحسب اكزومبل ان زيرو، غادي تعوض عندنا ان غتبقى ان والكا هي زيرو، دونك هنايا تعطينا ان فاكتوريال عامل على كا فاكتوريال يعني صفر فاكتوريال عامل على ان ناقص صفر فاكتوريال. مزيان. شحال هو صفر فاكتوريال؟ كتساوي لنا واحد. مزيان، يعني غتعطينا ان فاكتوريال مقسومه على واحد فوا ان ناقص صفر يعني ان فاكتوريال. ان مع ان تبقى لنا ان، دونك داكشي علاش درنا ان. صافي. سي تري بيان. الوغ دابا جي نعطيو واحد ليكزومبل باش اننا نضبطوا المسائل ديالنا. دونك اكزومبل الا قالك عطيني كالكولي لا ديريفي نكتبوا هنايا ديريفي انيام de la fonction réelle, f de x كتساوي لنا x 3 exponentielle x. الوغ غنحاولوا نكالكوليو لا ديريفي انيام ديال هاد لا فونكسيون. يعني اشنو نكالكوليو f دو n، صافي الاشتقاق اس ان. صافي. مزيان. الوغ ونكالكوليو اي ونحسبوا الاشتقاق في لوب ونحسبوا، حيت نحسبوا الاشتقاق هاد اكس نعوضوا الايماج بالزيرو نحسبوا شحال تعطينا بالنسبه لاف دو ان دو زيرو في لو بوين زيرو. دونك هنا دو اكزرسيس نقدروا نخدموهم دابا. يلا ركز معايا مزيان باش انني ندير الديريفابل ديال هذا، يعني لا ديريفي انيام ديال هاد دو برودوي كما كنشوفوا. يعني هذه غادي نسميها انا
فونكسيون وهادي فونكسيون. مزيان. الوغ شنو كنلاحظ ان اكس اس 3 راه غادي تساوي لنا بالزيرو، الا بقينا كنشتقوها تساوي لنا بالزيرو، دونك من الاحسن نسميها جي. مزيان، لانها كتسالي. وهادي نقدروا نسميوها اف، اللي بقات نسميوها اف. سي تري بيان، غادي نطبقوا العلاقه ديالنا. دونك كتكون عندنا اكس اس 3 اكسبونسيال اكس الاشتقاق اس ان بالنسبه لواحد بالنسبه لواحد الفاريابل اكس. اش كيساوي لنا لا سوم من ان. دونك k ايكال 0، ولا اون ديريكتومون نخدموها صافي. يلا شنو كتساوي لنا اون ديريكتومون؟ غنبداو. هاد ك راه سي ان كونتور، يعني غادي ياخد لنا k ايكال 0 اي k ايكال 1 k ايكال 2 حتى ل n. مزيان، ولكن حنا نورمالمون غادي نحبسو حد الاشتقاق تقريبا الرابع. علاش؟ لان اول حاجه غادي نشد انا دونك باش نسهل عليا الحساب، الوغ غادي نشد جي دو اكس، ها هي الاشتقاق صفر، يعني مازال ما درنا له حتى اشتقاق، حيت تكون هكا صفر وبين قوسين، يعني بحال ما درنا له حتى اشتقاق. شكون هو اكس اس 3. مزيان، دونك الاشتقاق الاول ديال اكس شكون هو 3 اكس او كاري. الاشتقاق الثاني بين قوسين جوج دو اكس شكون هو جوج في هذا، يعني 6 اكس. الاشتقاق الثالث وي ديال اكس شكون هو 6. والاشتقاق الرابع شكون هو صفر. ودونك صفر حتى هي ما تشتقها ديما تساويك صفر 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 صفر، يعني الاشتقاق ديال هذا اس ان هو صفر. مزيان. لا ميم شوز بالنسبه للاكسبونسيال، عندك اف غنسميوها اف دو زيرو بالنسبه لاكس شنو كيساوي لنا هو الاكسبونسيال اكس. والاكسبونسيال اكس حتى هي ما تشتق فيه كيبقى كونستونت، يعني كيبقى اكسبونسيال اكس. دونك الاشتقاق الاول غادي يعطيك دو اكس، يعطيك اكزاكتومون اكسبونسيال اكس. الاشتقاق الثاني الاشتقاق الثالث حتى الاف اس ان غادي يعطيك حتى هو الاشتقاق ديالو يعطيك اكسبونسيال اكس. سي تري بيان. مزيان. دونك انايا غادي نشد دابا لا تيوريم ديالي وغادي نطبقها على هادي. مزيان، غادي نبداو الاولى الكونتور ك ايكال 0، يعني تعطينا ان صفر، يعني ك بصفر على اف ان ناقص صفر، يعني ان دو اكس فوا جي دو ك هي صفر اشتقاق صفر دو اكس. مزيان، غادي نجي ان صفر شحال كيساوي لنا واحد، يعني كيساوي واحد فوا اش فوا اف دو ان. هي ليكسبونسيال اكس. مزيان. والاشتقاق زيرو، يعني مازال ما اشتاقينها في اكس اس 3. اشنو عندنا هنايا؟ هذا لا سوم المجموع بلوس. دابا خدمنا ك ايكال زيرو، دابا راه كونتور هذا ك ايكال زيرو ك ايكال ان، يعني بلاصه الزيرو غنديرو ان، وهنا تولي لنا ان، وهنا عندنا ان ناقص ك، يعني ان ناقص ان. سي تري بيان. الوغ عندنا ان شحال كيساوي لنا ان فوا اش فوا اف دو ان موان ان. هذا كيساوي لنا ديما اكسبونسيال اكس، ما عندناش مشكله فيه. الاشتقاق الاول هو هذا، دونك 3 اكس او كاري بلوس لا ميم تكنيك نعوضوها بجوج، فيما شفنا واحد نعوضوه جوج. دونك شنو تعطينا ان جوج تعطينا ان عامل على ان ناقص واحد جوج فاكتوريال. مزيان، هادي غتبقى ديما اكسبونسيال اكس، بينما الاشتقاق الثاني هو 6 اكس بلس. دونك شنو عاوتاني هادي نعوضوها بالطروا، يعني طروا وهنا طروا، شي حاجه اللي بسيطه بزاف. دونك هادي هي عندنا، يعني تعطينا ان عامل على ان ناقص واحد عامل على ان ناقص جوج على اش على 3 فاكتوريال. سي تري بيان. فاش غنضربوها في اف دو ان موان 3 هادي بين قوسين، يعني كتبقى ديما اكسبونسي اكس، ما عندناش مشكله. مزيان. الاشتقاق الرابع هو 6 فوا 6 بلوس الا جينا لربعة غادي نحبسو. علاش؟ ها حنا نشوفو، لان الاشتقاق الرابع بالنسبه لجي كيساوي صفر. انت ان على 4 غادي نديرو هذيك العلاقه ديالنا، ان عامل على ان ناقص واحد عامل على ان ناقص جوج عامل على ان ناقص 3 على اش على 4 فاكتوريال. مزيان، هادي كتبقى كما هي اكسبونسيال اكس، غتبقى لنا هادي الاشتقاق الرابع ديال هذا الصفر، وصفر هادشي دونك غيمشي للصفر بلوس صفر اكسيتيرا، لان الاشتقاقات ديال 4 5 6 7 اكسيتيرا دونك كتعطيونا ديما زيرو، دونك غادي نحبسو حد هنا. مزيان. دونك هنايا حنا حسبنا الاشتقاق ديالنا اس ان. نقدروا نبسطوه
مزيان. نعملو عندنا عامل مشترك هنا هو ليكسبونونسيال، نقدروا نعملو بالاكسبونونسيال. ها هي اكسبونونسيال اكس عامل. اشنو غتبقى لنا هنا؟ غتبقى لنا اكس اس 3 بلس دونك هنا غتعطينا ان دونك بقو 3 نومبر 3 ان اكس او كاري بلس عندك جوج فاكتوريال هنا 6 يعني 6 على جوج دونك شحال 3 دونك هنايا دونك جوج تمشي مع 6 تعطينا 3 وتعطينا ان عامل على ان ناقص 1 اكسبونونسيال عملناه فوا اكس ما نساوهاش هاد اكس هادي ما نساوهاش مزيان زائد دونك 3 فاكتوريال شحال كتعطينا هي 3 في جوج في واحد ياك هي اكزاكتومون 6 دونك 6 تمشي مع 6 دونك كتبقى لنا هي هادي يعني غتبقى لنا ان على ان ناقص 1 على ان ناقص جوج في ليكسبونونسيال اكس راه عملنا بها. دونك حنايا حسبنا الاشتقاق ديال اف دو ان انيام لا ديريفي انيام ديال لا فونكسيون اكس اس 3 في ليكسبونونسيال اكس عطانا هاد النتيجه. الوغ الا بغينا نحسبوا الايماج شي سامبلومون غادي نجيو ان اف دو ان في الزيرو يعني غنعوض انا اكس باش بالصفر يعني هذا تمشي لنا الصفر هذا تمشي لنا الصفر هذا تمشي لنا الصفر لان صفر اس 3 صفر صفر او كاري صفر في اي حاجه صفر صفر في اي حاجه صفر غتبقى لنا هادي دونك كتساوي لنا ان عامل على ان ناقص 1 عامل على ان ناقص جوج. سي تري بيان. حنا حسبنا الايماج بالنسبه للاشتقاق هي لا ديريفي انيام ديال لا فونكسيون وحسبنا الايماج في الزيرو. سي بيان يعني شي حاجه اللي بسيطه بزاف. دونك يعني اهم حاجه هو انك تحفظ الفورميل كي كتكتب سي سامبلومون وتطبقها يعني شي حاجه اللي تطبيق سي سامبلومون. الوغ دابا نمشيو لاخر حاجه وهي لو ريغل دو لوبيتال. لو ريغل دو لوبيتال هي مهمه بزاف كتسهل علينا اي ليميت بغينا نحسبو كتسهلها علينا. شنو كتقول لنا هاد لا ريغل دو لوبيتال؟ كتقول سوا اف اي جي دو فونكسيون كونتيني سور اي ديريفابل سور اي الا اكس زيرو الا داك لو بوين اللي بغينا نحسبو فيها الليميت صافي مزيان. الوغ فإن سي لا ليميت ديال اف دو اكس حيث اكس طون فيغ اكس زيرو كتساوي لنا لا ليميت ديال جي دو اكس حيث اكس طون فيغ زيرو الا كانت كتساوي لنا البلوس لانفيني ولا الزيرو بجوج كيساوي البلوس لانفيني ولا بجوج كيساوي لنا زيرو زيرو حيث ان الاشتقاق ديال تحت كيخالف الصفر هذا شرط مهم. فإن لا ليميت ديال اف دو اكس على جي دو اكس كيساوي ال اكزاكتومون لا ليميت ديال اف بريم على جي دو بريم حتى هو كيساوي لنا ال. يعني شي حاجه بسيطه بزاف غادي نطبقوها في هاد لي زيكزامبل باش اننا نفهموا مزيان الكور. راه شي حاجه اللي بسيطه بزاف. يلا ركز معايا انا غادي نخدم دوك الا بغيتو عاقلين دوك النهايات الاعتياديه. اش كنا كنقولوا في النهايات الاعتياديه؟ اكزامبل كنا كنقولوا ان الليميت ديال اكس طون فيغ زيرو ديال سينوس اكس على اكس شحال كتساوي لنا واحد. في الباكالوريا كنا كنحطوها ديريكتومون كيتسموا النهايات الاعتياديه. حنا نفترضوا ما عارفينش مزيان. اول حاجه شنو كنحسبوا الايماج غادي نحسب انا اكس طون فيغ زيرو غنحسب الزيرو سينوس دو زيرو شحال كيساوي لنا كيساوي لنا صفر لان السينوس السينوس كيمر من الصفر صافي مزيان يعني في الصفر كيعطينا صفر اكس في الصفر صفر. اش تقول لي؟ غتقول لي فورم انديتيرميني. اشنو كتقول التيوريم دو غول؟ الا لي ليميت ديال اف اللي الفوق هي اف هي السينوس والجي شكون هي الاكس. الا حسبتي لي ليميت ديالهم الليميت ديال الفوق الليميت ديال تعطيك صفر صفر ها هي صفر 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 ولا لانفيني لانفيني ماشي تعطيك شي حاجه اخرى وتقول وتطبق تيوريم دو اوبيتا لا يعني اللي عطاك صفر صفر ولا لانفيني ولا لانفيني. دونك في هذه الحاله اشنو كنخدموا لو ريغل دو لوبيتال. اش كتقول لنا لو ريغل دو لوبيتال؟ ان الليميت ديال هذا كيساوي لنا الليميت ديال اكس طون فيغ زيرو ديال الاشتقاق ديال سينوس اكس ياك في الاشتقاق ديال اكس. يلا شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا لا ليميت ديال اكس طون فيغ زيرو. شكون هو الاشتقاق ديال السينوس؟ هو الكوس دو اكس. وشكون هو الاشتقاق ديال اكس؟ هو واحد. سي تري بيان. الوغ حيت نعوض انايا الكوس بالصفر اشنو غادي يعطينا؟ كنعرفوا ان كوس دو زيرو كيساوي لنا واحد وواحد على واحد دونك كتعطينا واحد. احنا حسبنا لا ليميت باستخدام لا تيوريم دو لوبيتال يعني شي حاجه اللي سهله بزاف. الوغ نكملوا نشوفوا عاوتاني واحد نهايه اعتياديه اخرى نديروهم كاملين اللي عارفين اللي كنا كنشوفوهم بالباكالوريا. سي ايكال زيرو ديال واحد ناقص كوس دو اكس على اكس ياك كتساوي لنا صفر صفر وي صفر
نشوفوا بتيوريم دو اوبيتال واش غتساوي لنا صفر. هنا كنحطوها ديريكتومون في الباك. دابا لا، دابا نخدموا تيوريم دو اوبيتال. بما اننا نعوض بصفر يعطينا واحد ناقص واحد صفر، ولتحت نعوضوا بصفر، صفر فهم انديتيرميني، صفر على صفر. يعني لا عطاتك صفر على صفر ولا لانفيني على لانفيني، اون ديريكتومون كنمشيو لو ريغل دو لوبيتال. سي تري بيان. الوغ يعني هذه كتساوي لنا لا ليميت ديال اكس طون فيغ زيرو. الوغ الاشتقاق الفوقاني ياك على الاشتقاق التحتاني. الاشتقاق ديال الفوقاني شحال كيساوي لنا الاشتقاق ديال الفوقاني؟ هذا صفر، دونك ناقص الاشتقاق ديال الكوس هو موان سينوس، يعني بلس سينوس دو اكس مقسومه على اش؟ على الاشتقاق ديال اكس هو واحد. مزيان، دونك اكس غنعوضو انا بالصفر، غتعطينا سينوس دو صفر، يعني صفر صفر على واحد صفر. احنا خدمناها باستخدام قلتو لوبيتال. الوغ نشوفو اكزومبل اخر. الى عطانا اكزومبل في نهايه الاعتياديه اكس طون فيغ زيرو ديال ليكسبونسيال اكس ناقص واحد على اكس، كنا كنقولو شحال كتساوي واحد. عقلتو عليها؟ سي بيان. دابا غادي نطبقو عليها. الى عوضنا بصفر يعطينا واحد ناقص واحد زيرو، زيرو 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 فورم انديتيرميني، صفر على صفر. دونك نقدروا نخدموا لو ريغل دو لوبيتال. سي سامبلومون يعني لي ليميت ديال اكس طون فيغ زيرو ديال الاشتقاق ديال الفوق اون ديريكتومون، الاشتقاق ديال واحد صفر ديال الاكسبونسيال تبقى اكزاكتومون اكسبونسيال اكس، والاشتقاق ديال اكس هو واحد. دونك كنعوضوا بصفر، اكسبونسيال صفر واحد على واحد ايكال ان. سي بيان. دونك غنمشيو عاوتاني ليميت اخرى، نديرو دابا بلس لانفيني ديال ln دو اكس على اكس. عقلتو على هذيك؟ كنا كنقولوا ان الاكس كيغلب الالين، وهذا بحال شي كونستانت، كيبقى لنا واحد على الاكس، واحد على بلس لانفيني كيعطينا زيرو اكسيتيرا. دونك هذه كتساوي لنا زيرو نهايه اعتياديه. دونك هنايا شنو غادي نطبقوا؟ لا تيوريم دو لوبيتال. دونك غنحسبوا لا ليميت. دونك الا حسبنا هنايا تعطينا الالين كي دايره الالين دايره بحال هكا، يعني في البلس لانفيني كتمشي بلس لانفيني، والصفر كتمشي لموان لانفيني. يعني هنايا نحسبوها في البلس لانفيني تعطينا بلس لانفيني ياك، و اكس الا مشات لبلس لانفيني كتعطيك بلس لانفيني، لانفيني لانفيني. دونك نقدروا نطبقوا تيوريم دو لوبيتال، يعني ان الليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني، الاشتقاق ديال هذا هو واحد على اكس، والاشتقاق ديال هذا هو واحد. سي سامبلومون كتساوي لنا الليميت ديال واحد على اكس حيث اكس طون فيغ بلس لانفيني. الوغ غنعوضو اكس بلس لانفيني، واحد على بلس لانفيني تعطيك زيرو. متفق معايا؟ سي تري بيان. الوغ نكملو دابا عاوتاني اكزومبل اخر. ليميت ديال اكس طون فيغ اكزومبل موان لانفيني لا بلس لانفيني، نديرو بلس لانفيني ديال ليكسبونسيال اكس على اكس. مزيان. الوغ في هاد الحاله كنا كنقولوا ان ليكسبونسيال هو كيغلب، يعني هذا كيتهمل، يعني كيعطينا هنا كيعطينا لانفيني بلس لانفيني. صافي مزيان. دابا غادي نديرو تيوريم دو اوبيتال. دونك غنشتقو الفوق ونشتقو لتحت، لان غادي يعطينا لانفيني على لانفيني، غتعطينا لانفيني على لانفيني فورم انديتيرميني، ولكن نطبق لانفيني. دونك نقدروا نطبقوا تيوريم دو اوبيتال. دونك غتعطينا لا ليميت ديال الاشتقاق ديال الفوق يبقى هو هذاك، الاشتقاق ديال التحت هو واحد بلس لانفيني. الوغ هذه تعطينا بلس لانفيني، يعني شي حاجه اللي بسيطه بزاف. اخر مثال نديرو لا ليميت ديال اكس طون فيغ زيرو ديال الين ديال واحد زائد اكس. عقلتو عليها؟ كنا كنخدموها في الباك، كتمشي حافظها المحاذ وكتعطيك ان. لا، هنا غادي نطبقوا لا تيوريم دو لوبيتال، يعني الا عوضت انا بصفر غتعطيك الين دو واحد، الين دو واحد كيعطيك زيرو، ولتحت اش يعطيك؟ الا عوضنا اكس بالصفر يعطيك صفر. يعني هنا صفر على صفر نقدروا نخدموا لا تيوريم دو لوبيتال، يعني نحسبوا لا ليميت ديال اكس طون فيغ زيرو ديال الاشتقاق ديال هذا. شنو كيعطينا؟ كيعطينا الاشتقاق ديال الفوق هو واحد على لتحت واحد زائد اكس مقسوم على الاشتقاق ديال اكس هو واحد، يعني هذا الشيء غنعوضو هذا بصفر يعطيك واحد على واحد، يعني واحد. سي تري بيان. صافي، يعني شي حاجه اللي بسيطه بزاف. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في كور جديد ان شاء الله بالنسبه للاناليز.